الخير. وكأول مملحه غادي نوجد معكم هنايا بريوات ديال الخضرة بالدجاج اللي كيجيو كيحمقوا شهر رمضان الكريم ان شاء الله. غادي نحتاجو هنايا الخضرة اللي عندي هنايا مشكله، شوية ديال الجزر محكوك، ال courgette او القرع الخضراء، ال poireau والفلفله حمراء. غادي نحتاجو صدر الدجاج اللي مقطع صغير وتويمه والتوابل اللي غادي نخليهم لكم في اسفل الفيديو. اول حاجة غادي نشحر هنايا البصله مع الدجاج والعطريه، وغادي نزيد عليهم الخضرة حتى كتهبط مزيان. كنضيف ديك الساعة الصوجه وشوية ديال الربيع. بعد ما كتشحر معنا الحشوه مزيان مزيان، غادي نطفيو عليها ونخليوها حتى كتبرد تماما. من بعد غادي نعمر الحشوه في الورقة على شكل هكذا بريوات اولا قنينطات اللي بغيتو نتوما. من بعد ما كنسالي الكمية ديالي كاملة، هاد الكمية تبارك الله كتخرج كمية وفيرة، غادي ندهنهم بشوية ديال البيض ونزينهم بالزنجلان وندخلهم.